السلام عليكم الخوت، هانين بخير، لاباس عليكم؟ الا كنتي نتا اول مره كتشوفني دير ابوني، فعل الجرس باش يوصلك كاع الجديد اللي غندير ان شاء الله. وبغيت نقول لكم دير اللي عجبك الفيديو دير لايك. اليوم غادي ان شاء الله غندويو على واحد لابليكاسيون. شحال من واحد سولني عليها قال لي ما عرفناش كيفاش تستعمل هاد لابليكاسيون. هاد لابليكاسيون كتزيد من نسبه المشاهده، وكتزيد من نسبة الاشتراك لي زابوني، وكتزيد حتى من نسبة لي لايك الاعجاب، وحتى من نسبة الكومونتير. كيفاش يمكن ليا؟ هاد لابليكاسيون هادي يوتيوب. كيفاش يمكن حنا نديرو اول مرة؟ كيفاش يمكن لك تدخلها؟ اول حاجة كتدخل بلاي ستور. راه فين تيدخل هنا شي راه يوتيوب اكس. راه فين تيدخل شيها. خرج من كلشي، نعاودو نرجعو لها. شي كتدخل ليها. عندما ندخل إليها سوف نجد هذه الصفحة. هذه الصفحة هذه بالنسبة للبعض الذين الآن يلا حملوها، راه غادي ما غاديش تخرج لهم هاد الصفحة اللي نشان. راه غادي تخرج لهم، غادي يطلع لهم واحد الصفحة أقول باش يدخلوا الجيميل ويدخلوا المود باس. الجيميل والمود باس ديال اليوتيوب للقناة اللي خدامين عليها هما. وأول حاجة قلت لك هاد ليفي ديال نسبة المشاهدة، وهادي ديال ديال الاشتراك ديال لي زابوني، وهاد لي لايك ديال اللايك راه معروفة، وهاد الكومونتير الا بغيتي تطلع كومونتير، وهاديك الا بغيتي. هادو الطوب ديال اللي دازو في هاد الاسبوع. نرجعو اول حاجة غتشوف عاوتاني عندك هاد 3 الشريطات هادي اللي فوق. هاد 3 الشريطات كتورك عليهم، كيطلعوك هنا النقاط. هنا كيطلعوك النقاط هنايا. الا شتي هاد النقاط انت اول مره كتدخل كيعطيك 15 نقطه. انا بالنسبه لي فيديو داخل عندي 1759 فايت لي داخل. وعندك هنا لي ميساج ما تقدرش تدخل ليهم. وهنا عندك ماي فيديو كتدخل ليها. ماي فيديو هما الفيديوهات اللي فايت لك استخدمتيهم، طلعت بهم مشاهدة، طلعتي بهم لي لايك. شوف اش درتي بهم كومونتير، اش درتي بهم تما. كيف في لابليكاسيون كترجع ياك. وعندك هنايا عندك ماي شينل. هاد ماي شينل هادي دابا تجي تدخل ليها. كتدخل ليها كتلقى فيها الحساب ديالك. بحال نقولو هات ماي فيديو. كيفاش يمكنلك تخدم ماي فيديو؟ كتضغط لهاد الزائد هادي. هاد الزائد كيطلعولك هنايا. خاصك تدخل رابط القناة، رابط الفيديو اللي بغيتي تخدم به نتايا. هنا في هاد هنا في هاد الخانة رابط الفيديو. غادي يطلع لك الفيديو ديالك نتا هاديك الساعة. انا شوف انا باش نكوبي شي حاجة. هاهو هات كتكوبي، درت لي كولي. ها هو الفيديو ديالي انا، ها هو طلع. ترجع وهنايا ماي شانل حتى هي كذلك غتدخل هاد الزائد هنايا، وتعاود دير الرابط. تكوبي هنايا، تكوبي الرابط، ولكن ماشي الرابط ديال الفيديو، الرابط ديال القناة. صافي تكوبي صافي غطلع لك. تعاود ترجع. كيفاش كاين اللي يربحوا النقاط من هاد ليفي؟ اول حاجه انت اش كدير؟ كتدخل هاد التلفزه الصغيره شتيها هادي، كتورك عليها. ديما كتخلي في 60 ثانيه، 60 سكوند. كتورك على اوكي. كيدوزو غير الساعه. غادي يدوزو الفيديوهات فين كلهم 60 ثانيه. بحال هذا الفيديو فيه غير واحد كوا، واحد نقطة 60 ثانية. حنا مبغيناش حيدو الصوت. بحال هذا عليه 3 ديال النقاط، 56 ثانية. هذا خلينا نتفرجو فيه. بغينا نتفرجو فيه، بغينا ندوزو على نيكست. يدوز. ما بغيناش بغينا نخرجو. كنوقع على كلوز. يس كتخرج. كذلك سبسكرايب. بغيتي حتى هي كتوقع على هذيك. هي التلفاز صغير فيها الزائد، تورك عليها اوكي. كيدوزو الرسوم هذا فهمتي. بحال دابا نشوفو هاد الاولى ما غاديش تعطيني نقاش في اللي خديت من عندها. ما غاديش كلها تعطيني. هذا شوف في اللي خدم من عنده، خديت من عنده اوكي. يس حنا خرجنا. وهذه حتى هي لي لايك كذلك. لا بغيتي تورك عليها هي نيت تورك عليها، دير لها لايك.
هاي كنت مشات للقناه ديال هاد السيد هذا. هاد السيد اش قال لكم؟ قال لك هنايا باغي باش يشوفوا 246 واحد يدير ليه لايك، وكل لايك غيعطيك عليها ان كوان نقطه. داكشي انت ما تمشيش لهذا بحال ها هو عطاني نقطه، شي هاي هنا عطاني نقطه، انت ما تمشيش لهذا صافي تشوف حتى اللي غتكون فيها النقاط زايده بحال هذا عطيه 5. ها هو عطيه 5 هذا شوف 11 واحد، ها هو عطيه 5 النقاط هنايا. هذا غيعطيك شي 11 واحد. شو هادو اللي شافوه تقريبا دابا؟ بحال دابا انا غندير ليه جيم، غندير ليه جيم. هاهي غادا عندو دابا غدوز ليه، هي دابا كتروشيرجي ليه. شوفوا شي حاجه ساهله وش واحد يكون خاف منها ولا شي حاجه، شوف قانونيه يوتيوب ما كتابعش عليها ما والو، قانونيه بحال هادي كتسمى تبادل الاشتراكات، تبادل لي لايك اي حاجه. ها هما دازت لي عاوتاني الرجل كذلك. لا اسمحوا لي خرجنا، اسمحوا لي خرجنا منها. كذلك الكومونتير، الكومونتير شي بحالها كتدخل لهاد اللي بغيتي تدخل لها تدخل لها، ما بغيتيش كتدخل لشي باج هنايا وكتورك. اكثر من كومونتير مكيخدمش بينا بزاف، صح اكثر قليل كيخدمو به صراحه. بحال دابا هادي عاطيك 12 ديرلي كومونتير نشوفو نجربو معاها، واخا انا ما خديتش منها الصراحه، نجربو منها. كتعطل بزاف وما كتخدمش ليا، ما كنخدمش بها اصلا حتى انا. غنديرو بوست خربق شي حاجه كتبها وصافي خربقه. شوفوا مع هادي هاهي غادا دابا بحال كتكتبها كتعطل. هاي بحال ولا غدوز لي دابا، هاي غدوز. نتوما قبل ملي غتسير بحال غتبغي تاخدو لي بوان، غتاخدو لي بوان ديالكم يطلعوك واحد الاشهار. بحال هادي ما يمكنش ليا، شي ما كيصدقوش اكثرين، حتى ما كيبغيش ندير هذا شي. ها تا هو صافي بحال غنعطيه انا نكتب ليه يس. خرجتي ما كتبتش ليه، ما عطاتش لي، ما كتعطيش، معقده شويه معقده. كترجع كيفاش يمكن لي انا نلوح فيديو هما يتفرجوا فيه ويعطوا النقاط؟ كتدخل هاد الزائد اللي هنايا تورك عليها، كيكون داخلك الرابط ديال الفيديو اللي درت نتايا. هادي شحال من واحد بغيتي يشوف لك الفيديو، هادو شحال من النقاط اللي غتعطي لهاد اللي غيشوف لك. هادي شحال من ثانيه بغيتي يتفرج فيك. هادي الدول اللي بغيتي نشوفوك، ملي كتورك ملي كتسالي كتقاد الامور ديالك صافي ديك الساعه. هاهي كتوقع هاد الفليشه هادي صافي غدوز. كذلك غدير في السبسكرايب في الاشتراك كتورك على الزائد، كيكون داخل رابط القناه ديالك. هادي قلنا ديال شحال من واحد اللي بغيتي يشوف القناه ديالك، شحال غتعطيه من نقطه. انا كنت عطيت في الاول بغيت شي 24، بغيت 24 واحد يشوف النقاط. بغيت كنت قلت لهم 32 نقطه غنعطيه اللي يشوف. دول اول كتخلي كاع الدول يشوفوها. بغيتي تحدد الدول كتحدد الدول، غندير كاع الدول صافي. في الاخر كتورك على هاد الفلاشه هادي شتيها صافي، كتعاود ترجع صافي. ديك الساعه راه اللي بقاتي لايكتي كتخدمها بحال هكذا، كتروك على الزائد كدير بحال صافي. راه فهمتوني. شوفوا شي حاجه سهله بزاف. اللي ما فهمش شي حاجه يدوز عندي، يدوز الكومونتير يكتب لي شنو ما فهمش داكشي، شحال غنعاود الفيديو. بالنسبه راه هذا كيطلعوا فيه اشهارات. الفيديو الجاي ان شاء الله راه غندير كيفاش يمكن لك تحيد من الاشهار، ميبقاوش يطلعوك الاشهار يصدعوك بزاف كيحبسولك. وان شاء الله هذا الفيديو ها هو ساليناه اليوم. ولا عجبك الفيديو دير لايك، انت وما كتشوف القناه ديالي دير لها ابوني. وكما راك كلشي عارف عندنا هاد الوباء، ما عندنا ما نديرو. بغيت نقول لك واحد الكلمه، بغينا كلشي يلتزم بالبيت ديالو. راه هاد الوقيته هي مهمه باي واحد يلتزم البيت ديالو. راه هاد الوقيته بالضبط شي واحد ما مسوقيش كيقولك الخرجه هلا ونجيك تخرج دير، راه كتجبد المرض وغتجي. بغيت نقول لكم خوتي خواتاتي، بقاو في ديوركم، بقاو في ديوركم، بر ليكم لوالديكم. و الى اللقاء، السلام عليكم، الله يعاونكم، بسلامه. هذا الفيديو ديالنا.